استشعارا للخطر القادم من أقصى الشرق والذي يحاول وضع قدم له في المياه الدافئة بالمتوسط، أعرب أمين عام حلف شمال الأطلسي الناتو ينس ستولنبرغ عن بالغ قلقه إزاء الوجود الروسي المتنامي في ليبيا، وصفا في مؤتمر صحفي الوضع في البلاد بالحرج. تصريحات جاءت عقب تحذيرات أرسلتها واشنطن على لسان نائب مدير إدارة المخابرات بالقيادات الأمريكية في أفريقيا الأفريكوم، الذي قال إن نشر موسكو طائرات لها في قاعدة الجفرة لدعم مرتزقتها فاغنر على الأرض هدفه إقامة معقل دائم لها في ليبيا، الأمر الذي سيكون له مخاطر على حلف الناتو والشركاء الأوروبيين. أتى ذلك ردا على محاولات بعض الأطراف لشق صف الحلف وإشغاله بقضايا جانبية، وصرف نظره عن تمدد روسيا في المنطقة التي تحاول إعادة حلفها وارسو إلى سابق عهده، ولكن بصيغة جديدة. محاولات بدأتها فرنسا التي صبت جام غضبها على غريمتها تركيا، حيث قال مسؤول في الإليزيه إن باريس ترى أن دور أنقرة في ليبيا والمنطقة غير مقبول، مشيرا إلى أن محادثات ستجرى في الأيام المقبلة تحت مظلة حلف الناتو لبحث هذا الملف. محاولات بائسة جاءت لتعكير الأجواء بين تركيا وبين الحلف الذي قال أمينه العام أنهم ينظرون بإيجابية إلى مشاركة أنقرة في ليبيا، وأن الرئيس رجب طيب أردوغان ناقش هذه القضية مع نظيره الأمريكي دونالد ترامب.